عليكم، أنا من مدينة جرادة، كنطلب واحد الشهادة إدارية وشهادة السكنة. هذه مدة شهر وكيتلاعبوا عليا ناس مسؤولين، ولكن السيد العامل ما توصلش بالخبار. الناس المسؤولين الكبار هضروا مع القائد ديال بن رشد وما بغاش يعطيني شهادة إدارية. علاش؟ واش أنا ماشي مواطنة مغربية؟ أنا حامية العلم ديال الوطن ديالنا، وأنا مغربية، وكان كان كان ناشد سيدنا يشوف هذه الحالة ديال هاد المعاقين. واش اللي كيجي يطلب شي شهادة ما عندوش حق؟ الله ينصر سيدنا. سيدنا كاين في البلاد، الا ما كاين سيدنا في البلاد، كاين العامل، كاين الباشا، كاين الوزير، كاين جميع المؤسسات كاينين فيهم الناس المسؤولين. ولكن فين كاين الحق؟ فين كاين هذا القانون؟ كاين القانون في بلادنا، مادام كاين سيدنا في البلاد الله ينصر ويطول عمره. اش هذا المعاق كيجي شهر وكيبقى يتلا عند القايد بن رشد؟ حرام عليه، حرام عليه يدير في هذا الدري هكا. واش حنا ما كنطالبوش بحقنا؟ حنا مواطنين مغاربة. واش مازال ما شبع فيا هذا القايد وهاد القياد؟ مازال ما شبعوا فيا انهم يدلوني؟ اش درت ليهم؟ قولوا لي اش درت لكم؟ كنطالب غير حقي باش تسدوا عليا العمالة وتقولوا ما تدخليش العمالة. الله ينصر سيدنا، فاتح لنا الادارات لجميع الحقوق ديالنا. سيدنا عاطينا باش نشكيو، الا ما كانش قايد كاين باشا، الا ما كانش باشا كاين والي، كاين العامل، كاين. ولكن قولوا لنا فين نمشيو؟ مادام الباشا هضر مع القايد وعطاه وعد انه يعطيني شهادة وديك الشهادة ما كايناش، فين كسعادة الباشا؟ فين الوعود؟ فين كالقايد اللي كتدلني؟ فين الوعود؟ الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا ويطول في عمره. انا كنطالب حقي، ماشي انني كنجي نتفلى باش يقول لكم كتقطع الوراقي وتجي ويقطعوا عليا الورق ويضربوني بيهم. هذا ماشي قانون. القانون كاين في بلادنا. اسعادة العامل، خرج شوف هاد المعوق واشنو كيصرى له، خرج شوف هاد المعوق واشنو صاري له. اسعادة الباشا راه ما عطانيش حقي القايد اللي اتصلت به البارح. اشنو كاين؟ هدمتوا عليا الدار.